سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راح ندير les boulettes، كريات الدجاج بالحميصه. حبيت نشارك معكم الوصفة تاعي. نسحقوا صدر تاع الدجاج يكون مرحي، حبه بصل متوسطه مع واحد 3 سنينات هكا ثوم، نسحقوا معدنوس، انا نحب بزاف المعدنوس، اذا كنتي ما تحبيش تقدري ما ديريش. نسحقوا les épices، ملح، كركم، زنجبيل وفلفل كحل، ونسحقوا زوج مغارف la chapelure، ما تكثروش بزاف باش ما تجيكمش يابسة. ونسحقوا معاهم حبه بيض، انا عيني ميزاني ال quantité شتها باللي شغل حبه بيض تكفيها، نتوما تقدروا تضربوها وتبداو تزيدوا غير بشوية باش ما يجريكمش الخليط وتبقاو تزيدوا في la chapelure. تحبوا تزيدوا معاها الروز ثاني اختياري. من بعد نجيبوا هكا bol فيه الماء باش يساعدنا ان نكوروا الكريات تاعنا ما تلصقناش في يدينا. كل ما نحبوا نكوروا حبه نمسحوا يدينا هكا في الماء ونكورو ما تلصقناش. وهكا بعد ما كملتهم نروح ندير في القدرة تاعي quantité تاع زيت، شوية سمن. السمن انا نحسو بزاف بزاف يبنن الماكلة، وكل واحد وكيفاش يحب يطيب. ندير هذوك les boulettes تاعي في هذيك القدرة قبل ما ندير البصل، نحمرهم مليح مليح يطلقوا لي كاع البنه تاعهم في البصل، وخلوهم هكا يتحمروا باش يجوكم بنان. من بعد في نفس هذاك الزيت نزيد البصله اللي قعدت لي من قبيل. انا كنت درت حبه بصل ونص، حبه ونص متوسطين ماشي كبار بزاف. نفس les épices اللي درناهم في les boulettes نعاودو نديروهم في المرقه مع البصل، المعدنوس والحميصه. انا الحميصه نحب نقليها، ودوكا كل واحد كيفاش يحب، تحبوا تمرقوا ومن بعد باش تضيفوا الحميصه هذه ترجع لكم. زدت معاهم cube جامبو، انا نحب نطيب به يزيدني بنه في الماكلة تاعي. ونمرقو بماء سخون، نمرقو مليح قسم ما طيب لنا هذوك les boulettes وكاع راكم عارفين، بلا باش ما تبقاوش تزيدوا الماء. هنا مور ما دات لي الغلوه نحط les boulettes تاوعي نستفهم مليح. وهنايا بعد ما بدات تطيب، هنا نشوفوا la sauce كيفاش تجي عاقده، الله يبارك ما شاء الله. هنا طابت لي، درت لها رشه معدنوس، قلت لكم انا محبة المعدنوس، وين نلقى ندير. هنا كانت وجدت، كنت سربيتها، جات ما شاء الله بنينه هايلة. وهذا كان عشانا، نتمنى تجربوها وما تنسونيش ب j'aime و commentaire. نتلاقاو في فيديو الجاي، بصحة والراحة.